السلام عليكم المشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اليوم ان شاء الله بغيت ندير واحد بحال اللي حنا كنقولوا له المخمر، نتوما كتقولوا له البطبوط ولا واش كيقول له. المهم عندي هنا ما كنتش غادي نصورو، رجعت غادي نصورو معكم ان شاء الله. عندي هنايا الطحين force، عندي الفينو هو غربلت، بديت كنغربل وليت قلت نصورو معكم. دابا عندي هنايا جوج زلايف وهاد الثالثة، عندي ثلاثة زلايف ديال ال force، زلافه ديال الفينو، وعندي هنايا خميره، عندي هنا الخميره حبيبات، عندي سنيده، عندي الملحة، عندي شوية ديال الزيت، بطبيعة الحال عندي الماء دافئ. دابا غادي نغربل هادشي. وغادي نخلطو. عندي دابا هنا 4 ديال الزلايف. عندي هنا كما قلت لكم الخميره، الخميره هي معلقه كبيرة ما عمرش بزاف، دابا الحال سخون. ها هي غادي ندير عليها سنيده معلقه صغيرة بركة، والملحه، الملحة على حسب الذوق، الملحة ديروها هاك. وعندي الماء دافئ، وغادي نخلي هاد الخميره شوية حتى تطلق واحد شوية. الماء دافي شي شوية. المهم دابا بسم الله غادي نخلط هاد الشيء. وانتم معايا ان شاء الله باش ما نطولش الفيديو. هي من بعد ما خلطتها درتها خفيفة على هاد الطريقة هذه. دابا غادي نجمعها بزويته هي هكا. غنخليها جارية. دابا غندير لها شوية الزيت. باش نجمعها ان شاء الله. خليها خفيفة باش تجي زوينة. وانتم معايا نجمعها ونرجع معكم. دابا ان شاء الله غادي نديرو نخليوها تخمر شوية الزيت هنا، وغادي نخليوها تخمر ونرجع معكم نقرصها ان شاء الله. هي دابا من بعد ما كملتها غادي نخطيها ونخليها تخمر ونرجع معكم ان شاء الله. دابا راه الحال سخون دغيا تخمر. هيا المشاهدين ديالي، من بعد ما رجعت معكم هي خمرات. وباش غادي نقرصها ما بغيتش نخليها تخمر بزاف، لان غنخليها شوية في سميتو. بسم الله بسم الله. دابا غادي نقرصهم هكا، راه العجينة خفيفة، غادي نخليهم يرتاحوا هنا. هما على هاد الطريقة، ومن بعد نرجع معكم. ومن بعد ما رجعت معكم هما قرصتهم، داروا لي 5 د الوحيدات، داكشي اللي بغيت انا اللي محتاجه. دابا ان شاء الله غادي نقرصهم ونخليهم يرتاحوا. بسم الله. المهم دابا غادي نقرصهم كلهم هكا. هما من بعد ما قرصتهم هما ما يكونوا لا عاليين ولا رقاق، متوسطين. دابا هادو غادي نغطيهم هنا، ها هما غير شوية، وهادو ها هما هنايا. المهم دابا ملي نبدا نطيبهم ونرجع معكم. انا من بعد ما رجعت معكم نطيب الخبيزات ديالي. بسم الله. هانتوما معايا ان شاء الله غادي نطيبهم ونرجع معكم. هما المخمرات ديالي، هما وانتم معايا حتى نكملهم ونرجع معكم. ها هو المطلوع ديالي من بعد ما كملته. المطلوع ديالي كيجي على هاد الطريقة هكا. دابا نقطع معكم طريف. هذا غير باش ندوزوه مثلا مريقه.